بوزيسيون ديال لو سونتر دو غرافيتي دو فاسون انا لا ديستانس الكبيره قلت لكم ديما تجي جهه الملاقيات المثلث هي هذه عند الزيرو دونك هي هذه دونك اوتوماتيكمون تجي اش سور 3 من هنا و 2 اش سور 3 من هنا واش هاد لابارتي كيفاش درت الكالكول الكويفيسيون لي بريسيون رسمت لي دياغرام واش باينه مفاهمين عليها وي سي واش درتوها ولا ما درتوهاش وي سا مارش درناها سا مارش دونك ندوز دابا باش تجاوب على لي كيسيون الاخرين باش نبدا نوجد نولي المهاد لي فيريفيكاسيون دونك فهاد لابارتي ما في البريسيون ديال بي راه واقيلا فاغيل 20 هي ماشي 12 نعم شنو هي فاش حسبنا البريسيون بالنسبه للبوان بي غتخرج لينا فاغيل 20 هي ماشي 12 انا خرج ليا 21 بوسيبل نورمالمون نعاودو نفيريفيو وي حتى انا عندي 21 دونك هنا نكون غير فاش بغيت نسيزيها جي انفيرسي لا بروف كو راه نيت 12 الان دونك غنكون غير جو لي انفيرسي فاش كنت نسيزي جي با في اتونسيون ميرسي دونك دابا on passe pour la vérification اول فيريفيكاسيون نبدا بها هي لا ستابيليتي او رونفيرسمون هي اللي تكون طويله بزاف فيها لي زيليمون كثار دونك دابا هنا بالنسبه لي شارج فيرتيكال و لي شارج اوريزونتال لا بوسي تفاهمنا عليها راه سي اون شارج اوريزونتال on est d'accord راه il va inverser le renverser plutôt le mur qui va garantir la stabilité c'est le poids ما عطيتوش ليكم on est d'accord نتوما اللي خليتكم نتوما تاخذوا الانيشياتيف باش تجبدوه دونك هنا ما عطاونا حتى شي فورس فيرتيكال من غير لو بوا ماشي حيت ما عطاكش نورمالمون لو بوا ما رسموليكش راه ما عطاه ليناش دونك ما كاينش لو بوا الله اكبر انت راه تاتيتودي لا ستابيليتي ديال لو مور اوتوماتيكمون عنده ان بوا ولو بوا معروفه سي اون فورس ستابيليزاتريس دونك تستابيليزي تدير لا ستابيليتي دونك اوتوماتيكمون هذه ما تناقشوش فيها واخا ما عطاهاش لك لا راه خصك انت تبينها ني داكور حتى لا كونسونطراسيون د لا شارج هنا راه ما عطانيش لا بوسي كونسونطري انا اللي بينتها وانا حسبت لا فالور ديالها هنا ولا ميم شوز لو مور ما عطاكش لو بوا خصك تحطو الا كان لو بوا سا بارتيسيب داكشي علاش قلت لكم il faut faire attention surtout la partie inventaire حيت هادي راه داخله في الانفونتير انني جبت بين ما راه لو مور عنده ان بوا راه انا اللي جبتها راه داخله في الانفونتير شنو هي انفونتوري سيتادير تنجبد انا لي زيليمون اللي كاينين وتنبدا نحسب شحال كاينه من هذه شحال كاين من هذه ونبدا نفرق هذه نحطها هنا هذه نحطها هنا هادشي كلشي داخل في الانفونتير دونك انت اللي خصك تبريسيزي وخصك تكون عارفه كو لو مور il est stable بالبوا ديالو هنا ما ندخلوش لا سيميل بوركوا باسكو لا سيميل ما مبنياش بنفس لا ناتور د الماتيريو دونك ما عندهاش افي على لو مور على لو موفمون ديال لو مور داكشي علاش ما دخلاتش واخا نكمل دونك هنا غنبدا باول حاجه لو بوا ديال لو مور شنو تيساوي البوا ديال لو مور هو البوا فولوميك في الفوليوم قلتها لكم قلت لكم نتوما اللي تبداو تحسبوا هادشي دابا لو بوا ديال لو مور باش مين تنقولوا البوا هما لي زيليمون اللي تيستابيليزيو حيت الا كانت غتستابيليزي حاجه تستابيليزي بالبوا ديالها وشكون هما اللي تيدفعوا تنسميهم لي بوسي اي حاجه اوريزونتال تدير لا بوسي تتعزلها مع لي بوسي الاخرين اللي تيديروا لا ستابيليتي تيدخلوا في البوا مع لي شارج فيرتيكال دونك هادو تنسميهم لي بوا لي شارج فيرتيكال ولي شارج اوريزونتال سي لي بوسي واخا نتفاهموا بعدا على هادي لو بوا ديال الحيط البوا ولا البوسي بجوج خصهم يكونوا بالكيلوغرام ها هي فالور ديال لي شارج كو سوا لي بوا ولا لي بوسي بجوجهم سي دي شارج خصهم يكونوا بالكيلوغرام دونك خصني نتقاتل باش هنا نطيح في الكيلوغرام دونك نلقى سوليسيون هنا في الفورمول خصك تقادها دو فاسون منين تبدا الحساب خصو يطيح في الكيلوغرام نيشان واخا دونك شنو هو لو بوا ديال لو مور لو بوا قال لك المور تبنى بالمويل مزيان المور تبنى بالمويل عطاوك البوا فولوميك ديال المويل لو بوا فولوميك دونك اوتوماتيكمون منين تيقول لك بوا فولوميك دونك كاين الكيلوغرام وكاين المتر كوب دونك انت ما خصكش تخلي المتر كوب خصك تانوليه باش تقدر تانوليه خصك كاينه لي 3 ديمونسيون هي الفوليوم سيرفاس 2 ديمونسيون linéaire une dimension le volume c'est 3 dimensions donc خصني نمولتيبلي ب 3 dimensions donc غنضرب في الفوليوم دابا انت تتحسب البوا ديالاش ديال لو مور دونك الفوليوم ا يوتيليزي سي الفوليوم تاع المور دونك سي على حسب اشنو انت تتحسب على حسب الفوليوم اللي خصك تضرب فيه فو فيغ اتونسيون دونك انت باغي البوا تاع المور ضرب في البوا ديال المور الفوليوم تاع المور بلوتو بغيتي البوا تاع لا سيميل ضرب في الفوليوم تاع السيميل donc en fonction de l'élément pour lequel tu cherches à déterminer la valeur du poids هذاك هو نورمالمون لي ديمونسيون اللي خصك تاخذ ديال ليليمون اون كيستيون هذاك هو فين خصك تخدم باش خصك تخدم رجعوا لو مور ها لو مور عطاونا لا هوتور ديالو فيه 3.3 لا لارجور 1 والطول
قلنا تناخذوا ديما 1 متر لينيير بار كونفونسيون. عطاك الطول ضرب في الطول، يفيك اتونسيون ما تبقاش تاخذ لي ديما واحد، قرا لي دوني ديالك. داكوغ، انا في لي دوني الا ما عطاها ليكش كاع ما لقيتيهاش في لي دوني خذها 1 متر. ما لقيتيهاش في لي دوني خذها 1 متر. كانت في لي دوني خذ ديك لا ديستانس، الطول اللي عطاك، طول ما تغالطش ليا العرض مع الارتفاع مع الطول شحال فيه داك البيوغ، شحال طويل، 60 متر و80 متر وشحال فيه، وتفرقوا ليا مع الارتفاع ومع العرض ديال الحيط. دونك دابا تفاهمنا. دونك الا ما عطاهاش لك ضرب في واحد، سينو راه تيعطيها لك هو كاغومارك، تيقول لك اون كونسيدير كون فا فير لي كالكول بور 1 متر لينيير دو لونغور بور لو مور. مزيان. دونك هنا دابا تفاهمنا على لي ديمونسيون. دونك غنضرب في 3.3 اللي هو الارتفاع، في 1 اللي هو العرض، في 1 اللي هو الطول. دونك اوتوماتيكمون انا لقيت 3 ديمونسيون، 1 2 3. دونك اوتوماتيكمون هاد لا فالور اللي غتخرج باش بالكيلوغرام. بون هنا نحيدها من هنا باسكو باش ما تنبغيش نزاحم، فيكو هنا بقى ليسباس خليتها، مي انا جو بريفير صافي لي زونيتي عزلوهم كاملين هنا في هاد لاكاز. هادي راه بالكيلوغرام، هادي حتى هي راه بالكيلوغرام. دابا تفاهمنا على هادي. اجي نشوفوا نورمالمون الديستانس ديالها شحال بعيده هادي على لو بوين داريفي ديالك شكون تيتحكم فيه، ولا ناتور الماتيريو باش نبني الميغ ولا سوميل. هنا ils sont construits de nature différente. دونك الماتيريو باش نبني الحيط غيان افوار مع لا سوميل. دونك اوتوماتيكمون داكشي علاش قلنا حيت لو جوان ولا لو موفمون تيكون هنا، ها لو جوان فين يكون، حيت لا جونكسيون ولا الانترسيكسيون اللي كاينه هنا فهاد لا بارتي. دونك ها لو جوان ديالك تجي تحط لو جوان هاد الا هادي ماشي هاد هادي البوين على حساب البريسيون، هادي البوين ديال لو جوان. دونك هنا هذا هو لو جوان ديالي. دونك بغيت نكالكولي دابا لا ديستانس من لو بوين دو ديبار اللي هو لو بوين دو نورمالمون دابليكاسيون دو لا فورس ولا لا شارج اللي بغيتي تحدد ليها لا ديستانس ديالها حتى لعند لو جوان ويكونوا بيربونديكولار. الله يخليك لا فورس ولا لا شارج ولا البوا ديال لو مور، المسافه خصها تكون بيربونديكولار عليه. ها انت شوف، ها لا فورس ولا البوا الحيط، ها لا ديستانس اي سون بيربونديكولار، ولا ديستانس تالي تحبس حتى لو جوان. ولو جوان شكون حددوا ليا؟ سي حيت الحيط مبني بناتور ديفيرونت على الماتيريو باش نبني لا سومي. مزيان. دونك دابا تفاهمنا على لا ديستانس. دابا راه نشوفوا لا فالور ديالها. دابا تفاهمنا فين نحطوها. قلنا من البوين ديبار ديالك هو لو بوين فين كونسونطريتي لا شارج. وعلاش حطيناها بالضبط هنايا؟ حيت لو مور الي ريكتانغولير. دونك الريكتانغل السونتر دو غرافيتي ديالو تيجي الوسط، النص سولون اكس اون انترسيكسيون مع النص سولون ايغريك. انا حطيت لو بوين هنا. دابا بقى تحدد الديستانس، حددتي لو بوين ديبار، حطيتي لو بوين داريفي. دابا حسب المسافه من البوين ديبار البوين داريفي دو فاسون تكون لا فورس ولا ديستانس متعامدين. سالينا هاي هما متعامدين، وانا مشيت من البوين ديبار لعند لو جوان. بقى دابا نحدد لا فالور ديالها. الحيط فيه مترو وانت باغي غير النص، حيت هادي جات في الوسط. دونك انت باغي غير النص ديال واحد هي 0.5. دونك اوتوماتيكمون المسافه من البوين دابليكاسيون لو جوان هي 0.5. داكشي علاش كتبت هنا دي 1 تساوي 0.5. ابري بور لو مومون، دابا لو مومون ديال لو مور بارابور ا دابا لو مومون بحال ديستانس بارابور ا حتى لو مومون بارابور ا. من تنقول ا ماشي هاد ا هادي ديال البريسيون، ا ديال لو جوان. داكوغ. دونك انت غادي تحسب لو مومون بارابور او جوان شنو يساوي. عندك كلشي ديجا حددتي ديستانس، ديجا حسب لا فالور ديال لو بوا. Il suffit de multiplier le poids par la distance. Ça fait c'est le moment de la force. Et le moment de force, c'est la force. Le coefficient. فهاد الحالة لا، الكوفيسيون هو الكبير. دونك لو فيت كا هي اللي كبيرة، دونك لو مور ني با ستابل او رونفيرسمون. هادي لا كونديسيون. قلت لكم باش يكون ستابل ام اس على ام ار، هذاك لو رابور خص ديما يكون كبر من كا باش تقول لو مور ستابل. لقيتي صغار من كا لو مور ماشي ستابل. دونك من تلقاو لو مور ماشي ستابل كاينه ليطاب غوديمونسيونمون باقي ما هضرناش عليها. دابا حنا تنتعلموا غير نفيريفيو الميتريزي وبعدا الفيريفيكاسيون. الميتريزي والفيريفيكاسيون عاد نشوفوا الغوديمونسيون، نتعلم نقول هاد المور ستابل هاد المور ماشي ستابل. من يكون مور كلوتور ثاني لا ميم شوز، مور سوتينمون لا ميم شوز. نتعلموا بعدا نفيريفيو لا ستابيليتي في لي ديفيرون كاتيجوري ديال لي مور افيك ولا سو افي دو ديفيرون فاكتور اكستيريور، سيتادير كو سا سوا لو فون ولا لا بوسي دو لا تير. منين نعرف هاد الغولاسيون هادي عاد ديك الساعه اجي نشوفوا الغوديمونسيونمون. ماشي ستابل، راه يمكن لكش تقول له راه صافي ماشي ستابل وتحبس. لا، دوز ليطاب 2 حنا باقي ما وصلنا لهاش. انك شنو دير؟ انك تغوديمونسيونيه باش تردو ستابل، حيت هذا هو لوبجيكتيف منا حنا كدي تكنيسيان. تنديروا ليتود باش نفيريفيو لا ستابيليتي باش نبني لك حيط ستابل. دونك دابا تفاهمنا بالنسبه دابا لاش الغونفيرسمون تنكالكوليو لو رابور ام اس على ام ار تنقارنوه مع كا.
لقيناه سوبيريور المور ستابل لقيناه انفيريور ماشي ستابل دونك هنا الحاله لقيناه ماشي ستابل حيت انفيريور هكا دونك لو مور ني با ستابل فاش في الغونفيرسيون اجي ندوزو دابا للغليسم دونك بوغ لو غليسمون لا لاحظتوا شنو درت خويت داك الطابلو ديالي كما قلت لكم ونعاودها نتوما راه تخدموا بنفس الطابلو نفس الشيما انا حيت غير تنشرحوا دونك باش نبين لك راه ما تنحتاجش لي ديستانس و لي مومون حيدتهم دونك ديجا داكشي عندي مكالكولي ندوز غير نكالكولي لا سوم دي فورس فيرتيكال لا سوم دي فورس اوريزونتال ولا لي شارج سيتادير لي تيديروا لا ستابيليتي ولا تيديروا لو موفمون في هذه الحاله الموفمون هو الجليسمون داكوغ دونك شنو درت جيت عندي وحده هي نجيو نحطها نيشان هي 7590 وثاني في اللي تيديروا الجليسمون كاينه وحده هي البوا ديال لا تير ولا البوسي د لا تير هاي حطيت لا فالور ديالها 3341.59 وهنا الشيما خويتو علاش ما تنحتاجش لي ديستانس وداكشي نقدر نحيد حتى هاد لي ديستانس من هنا حيت ما نحتاجهمش شنو تنحتاج غير كيفاش لوريونطاسيون ديالهم هادي فيرتيكال وهادي اوريزونتال هادشي جا نحتاج وهادشي ديجا راسمينو حنا هنا دونك داكشي علاش تنقول لكم تقدروا هاد الشيما ديروا به كلشي هاد الطابلو دير به كلشي وهاد الشيما دير به كلشي شنو دير ترسم الطابلو ترسم الشيما تبدا الفيريفيكاسيون 1 فيريفيكاسيون دو رونفيرسمون تكتب هادشي 2 فيريفيكاسيون دو غليسمون تكتب هادشي ساشون كو هادشي كامل ديجا عندك انت دونك شنو تنديرو باش نفيريفيو الغليسمون تنديرو لا سوم ديال لي فورس فيرتيكال ها هي ديجا محسوبين مضروبه في اف ما تنساش الكويفيسيون دو فروتمون كاينين شي وحدين كانوا تينساو لي الكويفيسيون دو فروتمون الغليسمون لو فيت كاين غليسمون شي حاجه غتزلق كاين احتكاك والاحتكاك تيكون في لابارتي فيرتيكال حيت كل ما كان ليليمون عنده ان بوا دونك كل ما كانت لا فورس فيرتيكال ولا شارج فيرتيكال امبورطونت كل ما غادي يلصق مزيان كل ما يكون الفروتمون بزاف دونك اوتوماتيكمون تتكبر اون فونكسيون دو الفروتمون دونك داكشي علاش خصنا ملتيبليوها في لي فورس فيرتيكال دونك غتكون عندي لا سوم دي شارج فيرتيكال فوا اف مقسومه على لا سوم دي شارج اوريزونتال et on compare le résultat avec K1 le résultat obtenu donc انا عندي la somme des charges verticales هي 7590 ضربتها في كويفيسيون فروتمون تعطاني هو 0.66 غنقسم كلشي على لي شارج اوريزونتال اللي هما 3341.59 ديال لا فالور ديالهم غادي نلقى لقينا 1.49 دونك ثاني شنو 1.5 كبر من 1.49 لا ما تقولش هي الماجوري ولا حنا تناخذوا ليكزاكتيتود علاش داكشي تناخذوا علاش جوج ثلاثه الارقام مورا الفاصله دونك هنا 1.49 0.01 تخلق لي مشكل كبر منها ماشي ستابل خصني نعاود نديمونسيوني لو مور نزيد في ليبيسور ديالو نزيد بلوتو في لا لارجور نزيد له في لا هوتور المهم خص هذا المور يتعود ديمونسيون 1.49 صغار من 1.5 دونك لو مور ني با ستابل حتى في لو غليسمون دونك هادو هما لي زيتاب اللي تنفيريفيو بهم لو رونفيرسمون الغليسمون حاله ملي يكون عندكم مور سوتين مسالك اش قدها نقولوا فيريفي ولا بون تيقول لك هو خصها تكون ستريكتومون فهمتي دونك 1.5 حتى هي خصك تضطر انك تعاود تغو ديمونسيوني خص ديما كا تكون صغيره ديما نورمالمون ام اس ولا ام سور ام ار ولا الغليسمون هاد لا فالور ديما خصها تكون كبر strictement كبر سوبر strictement supérieur on est d'accord donc ديما الا لقيتيها تتساوي خصك تغو ديمونسيوني خصها تكون strictement supérieur donc دابا تفهمنا على كيفاش تنفيريفيو لو رونفيرسمون الغليسمون ديال المير سوتيرم دونك لا لاحظتوا البرانسيب il est le même ديما تنخدموا هادي في الغليسمون هاد لا فورمول وديما هاد لا فورمول ام اس و ام ار في الرونفيرسمون شكون اللي تبدل هو هنا on a changé l'effet اللي متعرض له لو مور دابا الي نورمالمون سو افي ديالاش ديال لا بوسي د لا تير ماشي بحال قبل كانت لا بوسي د لو دابا تفاهمنا اللي تزادنا هو كيفاش نحددوا لا بوسي د لا تير كابي كيفاش تحسب كابي كيفاش تحسب لا بوسي د لا تير هادشي اللي تزادكم اما لي زيتاب راه لي ميم تيبقاو لي ميم دابا نديرو ابليكاسيون اخرى مي قبل ما ندوزو ليها واش شي واحد عنده شي كيسيون في هادشي اللي شفنا دابا واش كاين شي كيسيون سيد بالنسبه للهوتور ديال بالنسبه لاش الثاني بالنسبه لشنو بالنسبه للهوتور ديال لا تيغاستي واش فهاد لوكا عندنا سيلومين هوتور ما بين لا تيغ لا ميم اوتور هانتوما تشوفوا حيت علاش نقول لكم تبعوا لا زون دانفلونس ديال لا تيغ تكون لا ميم اوتور كو المور حيت تنتبعوا لا زون دانفلونس حيت انت شنو تدرس لا ستابيليتي دو واش مور نفس لا اوتور كاينه عند لا
عند لو مور غتكون عنده نفس لا هوتور ديال لو مور، حيت لا زون دانفلونس ديال لا بريسيون ديال لا تيغ حابسه هنا، حيت انت تدرس لا ستابيليتي د لو مور. ديما تتشوف انت تدرس شنو لا ستابيليتي د لو مور. دونك منين انا غنطبق اون بوسي، على من غتاثر على لو مور. واش كاين شي اليمون اخر الى لا بوسي د لا تيغ طبقات عليه غادي ياثر حتى هو على لو مور، حتى هو ندخلوه. دونك غنزيد نوصل حتى لعندو، راني داكور. ما كنتش نورمالمون غادي ناثر، ما نوصلش لعند داك ليليمون. بحال نعطيك اكزومبل، دابا انا مثلا بغيت غادي ندفع شي واحد، جات شي موجه ديال البحر، واحد السيد كان تيعوم، ياك جات الموجه شنو غتطبق؟ اون بريسيون على داك السيد اللي تيعوم. جات كان هو واقف، مي جات بواحد لا بريسيون مجهده ضرباتو حتى طار. دونك وتحت منه كاين مثلا الرمله. واش الرمله غطير؟ ما عندهاش طير، وني داكور. ناخذ اكزامبل اخر، مثلا كانوا جوج ديال الناس، كان مثلا السيد وواحد اخر شاد فيه، وطبقنا نفس لا بريسيون. واش نورمالمون اللي غادي يتاثر هو السيد بوحدو ولا بجوجهم؟ بجوج يتاثروا بجوج، باسكو شاد فيه. ورا لا ميم شوز الا كانت لا سيميل مع لو مور راه يتاثروا بجوج. في هذه الحاله لا، يتاثر لو مور. دونك البريسيون غتكون فين كاين لو مور. ليكزارسيس الثاني. نو باش نديرو ليكزارسيس الثاني. Ça marche. Donc l'application numéro 2 هي هادي. دونك في هاد الحاله شوفوا شنو عطيت ان مور كي كونستروي بلا ميم ناتور كو لا سيميل. شوفوا ليفي ديال لا تيغ فين ولا. دونك ليفي ديال لا تيغ هبط حتى لهنا. دونك هادشي خصكم نتوما تعرفوه. علاش دابا ليفي د لا تيغ غادي يهبط حتى لهنا، يولي ليفي نورمالمون على لو مور وعلى لا سيميل؟ بوركوا؟ حيت السميله والمور مترابطين راهم من نفس الماتيريال. حيت لا سيميل و لو مور ils sont liés entre eux. دونك اوتوماتيكمون غادا تكون واحد لانفلونس. دونك داكشي علاش دابا لا ريبارتيسيون د لا شارج خصها تكون من الفوق حتى لتحت. ها هي دابا في هاد الحاله ما غتبقاش عندك لا هوتور ديال لا تيغ هي لا هوتور ديال لو مور، خصها تزاد حتى لا هوتور ديال لا سيميل. Donc vous commencez l'application. Monsieur, Ça fait 20 minutes, après on va corriger l'application. monsieur, s'il vous plaît. Oui. En fait, par rapport à la position de le mur sur la semelle, ça n'a rien à voir avec la poussée de la terre, plutôt le niveau de la poussée de la terre. Non, ça n'a rien à voir. هذا تنعتبروه écran, élément واحد. لا تدفع هذا عاد تدفع هذه، تدفعات هذه عاد تدفع هذا. دونك تنوليو نكونسيديريو في ليتود ديالنا كو هذا سي ان سول اليمون بور مو، حيت لانفلونس كيما قلت لك لا تاثر هذا يتاثر هذا، تاثر هذا يتاثر هذا. داكشي علاش نورمالمون تيكونوا بجوجهم سو لو ميم افي ديال لا تيغ. دونك تندرسوهم كاليمون ان سول ايكرون، تنسميو حنا ليكرون. Là, mis à part qu'ils sont construits de la même matière ou le même matériau, la position de le mur. Tout à l'heure, il y avait la semelle, et quand il y avait un empattement. Oui, il y aura effet. في هذه الحاله ما يكونش التاثير بحال لا نورمالمون كانت لا سيميل افيك امباتمون في لي دو سونس. راه قلتها لكم قبيله سي فوز افي في اتونسيون معايا، قلت لكم راه غندرسوا لو كا من غيكون نورمالمون لا سيميل. دابا هادي سي اون سيميل اكسونتري اورينتي دون ان سول سونس، دون ان سول سونس. غادي نشوفوا لا سيميل سونتري ايزولي اللي غتكون نورمالمون لومباتمون من هنا ولومباتمون من هنا. دونك هاد لا بارتي غتولي حتى هي تتاثر بلا تيغ. هاد لا بارتي حتى هي تولي تاثر بلا تيغ. مي هاد لو كا نتريتيو حتى هو بوحدو. دابا نورمالمون نمشيو ايطاب باغ ايطاب باش ما تبقاوش تدوخوا. دابا شدوا لي غير هاد لا بارتي هادي ومن بعد غنشرح لكم لي بارتي الاخرى. C'est le même principe que, en fait, avec la pression appliquée sur un point ou sur une surface. وي سي البرانسيب غيبقى غير لوريونطاسيون دي شارج فين غيكون. هنا فين تيبقى المشكل، حيت دابا غتكون لا بوسي هكا، ولكن راه كاينه واحد لا بوسي هكا فيرتيكال على لا سيميل اللي غتخليها تستابيليزا. ما غتبقاش بوسي، غتولي سميتها بوا،
حيت منين تنستابيليزيو تنقولوا بوا ني داكور منين تندفعوا تنقولوا بوسي دونك منين نوصلوا لها راه غادي نتفهموا بلوز اون ديتاي غير ما نحرقوش المراحل نمشيو ايتاب باغ ايتاب دابا ميتريزيو لي غير هادشي اللي تنشوفوا بارتي باغ بارتي دابا هنا نورمالمون ليكزارسيس ثاني فوز الي étudier لا stabilité d'un mur دونك عطيتكم لو بوا سبيسيفيك ديال البيطون البيطون ارمي راه تعرفوا فين تخدموه عطيتكم كويفيسيون دو سيكوريتي دو رونفيرسمون الغليسمون الكويفيسيون دو فروتمون طلبت ديروا لانفونتير دونك ثاني تبداو بدوك لي زيتاب اللي درنا قبيله لي بريسيون دياغرام دو بريسيون تكونسونطري لا شارج عاد تحسب لي فالور ديال البوا وديال البوسي ترسم الشيما ديالك تحسب لي مومون وتفيريفي ليا لا ستابيليتي دو رونفيرسمون الغليسمون سي بون تبعك ترجع لينا لاباج اللي فيها لي غولاسيون علاش ما تكتبوش لي غولاسيون كان خصكم تكتبوهم في الاول ويست غير بغيت سكريني ديك donc vous prenez les relations